بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنحاولوا نطرقوا للزيلمون ديال السيميتريك ديال الغوطاسيون. راه ديجا كنت لوحت هذا الفيديو بخصوص هاد البارتي هادي، ولكن في هذا الفيديو غيكون سبيسيال. فقط غنحاول نعطيكم واحد الميثود اللي غادي تكون تري سامبل باش نجبدوا هاد لي زيليمون فقط ديال الغوطاسيون ديال لا غوطاسيون. فوالا لا غوطاسيون، فوالا لاكس اللي كيكونوا اكزاكت في مختلف اغلب لي سيستيم هما لاكس سي 2، لاكس سي 3، لاكس سي 4، لاكس سي 6. فوالا اغلب لو سيستيم كتصيبو فيهم هاد الرباط ديال لي زيلاك ديال لاكس. فوالا نحاولوا ناخذ كل كا على حده. فوالا ناخذ واحد لي سيستيم في دو دومونسيون، ونحاولوا ناخذ في 3 دومونسيون ونناقشوه هنا وهنا. ان شاء الله غادي توضح الفكره. اول لو سيستيم غناخذو هو الكاري. فوالا ناخذو كاري. هاد الكاري هو عندنا، ودروك نحاولوا نعطيو التعريف ديال الغوطاسيون. اشنو هو الغوطاسيون؟ هو واحد اللاكس اللي كيعطيني اللي كيدير ليا السيستيم، ماشي كيدير ليا ديك السيستيم، كيدير لي واحد الغوطاسيون. فوالا كيشد ليا ديك لو سيستيم كيدير ليا واحد الغوطاسيون سوا بي سور 2. فوالا ولكن في هاد التعريف اللي غنعطيكم اليوم هو واحد اللاكس اللي كيديفيزي ليا لو سيستيم. فوالا انا اول لاكس غناخذو هو اللاكس سي 2. فوالا اللي شحال كيدير ليا هو الغوطاسيون بي دو بي سور جوج اللي هو بي. فوالا اذا كيشد ليا لو سيستيم وكيدير ليا الغوطاسيون. التعريف اللي غنعطيوه دروك شنو هو التعريف؟ هو ان هاد اللاكس سي 2 هو اللي كيديفيزي ليا لو سيستيم باغ لو دو بارتي ايدونتيك. فوالا اللي هو اللي لاكس سي 2 سمع معايا هو اللي كيديفيزي ليا لو سيستيم ديالنا. مثلا هاد الكاري كيديفيزي ليا بار دو بارتي ايدونتيك. الاحتماليه الاولى نقدر نديفيزي من هنا. فوالا ها هو دو بارتي و ايدونتيك. فوالا ثاني احتماليه نقدر نديفيزي بها هاد لو سيستيم هو نديفيزي من هنا. فوالا لو دو بارتي ايدونتيك. فوالا ويمكن لي نديفيزي عاوتاني من هنا لو دو بارتي ايدونتيك، يمكن لي عاوتاني نقسم من هنا لو دو بارتي ايدونتيك. اذا شحال من مره انا ديفيزيتو المره الاولى هي هذه، المره الثانيه هي هذه، المره الثالثه هي هذه، المره الرابعه. اذا شحال عندي هنا من لاكس؟ شحال ديفيزيتو مره رابعه؟ هذيك لي نومبر اللي ديفيزيت بيه هذاك سميتو راه هما عندي هما لو نومبر ديال لاكس سي 2 اللي انا عندي 4 سي 2. فوالا نحاولوا ناخذوا الكاريسبوندونس لي سيستيم اللي كيكون فيه الكاري. هو شنو هو لو سيستيم؟ هو الكوبيك. علاش قلت لكم فيه الكاري؟ حيت فيه واحد لو سيرفاس، ديك السيرفاس اللي كيكون فيه هاد لو سيرفاس هذا اللي كيكون في الكوبيك كيكون كاري. فوالا نحاولوا نجبدوا منه اللاكس سي 2. ناخذوا نفس التعريف اللي قلت لكم هو اللاكس اللي كيديفيزي ليا لو سيستيم بار لو دو بارتي ايدونتيك. فوالا اول لاكس غيكون عندي من هنا حتى لهنا. هاد اللاكس غيديفيزي ليا لو سيستيم ديالي بار 2. عاوتاني هاد اللاكس هذا غيديفيزي ليا لو سيستيم ديالي بار 2. واللاكس الثالث اللي عندنا هو هاد اللاكس هذا اللي كيمشي لنا من هنا لهنا. هو هاد اللاكس هو راه كيديفيزي ليا السيستيم ديالي بار 2. وعندنا هاد اللاكس هذا اللي كيديفيزي ليا بار السيستيم ديالي بار 2. وعندنا هاد اللاكس هذا اللي كيديفيزي ليا السيستيم ديالي بار 2. وعندنا هاد اللاكس هذا من هنا لهنا. فوالا اذا شحال عندنا من لاكس؟ نجيو نحسبو. ها واحد، ها جوج، ثلاثة، أربعة، ها خمسة، فوالا وها ستة. اذا شحال عندي 6 سي 2. اذا شديت السيستيم ديالي قسمته كنديفيزي بار 2. وهذاك لو نومبر اللي ديفيزينا بها راه هما اللاكس، هو لو نومبر ديال اللاكس اللي عندنا. فوالا نتمنى تكون واضحه لكم الفكره. درك غندوزو اللاكس ناخذ نفس السيستيم، ندوزو دو دومونسيونيل وناخذ نفس السيستيم ونجبدو منه لاكس سي 4. الا فهمتوا لاكس سي 2 لاكس سي 4 راه ساهل فقط. اشنا هو كيقول لك اون شاك 4 سي 2 كوريسبوندونس 1 سور 4. فوالا نحاول نوضح لكم هاد الفكره. اون شاك 4 سي 2 كوريسبوندو لي 1 سي 4. فوالا نحاولوا نرسمو ديك سميتو. اشنو الا رسمت انا اشنو كتقول لك؟
هاد القاعده اللي كدوز من هنا 4 سي 2 تعطيك 1 سي 4. الا وجدت في السيستيم ديالي 4 من سي 2 راه كيكوريسبوندو لي 1 سي 4. نرسم هنا 4 ها واحد كما قلنا، ها جوج، ها 3، ها 4. هاد السيستيم هذا عندي فيه 4 سي 2. اذا اشنو كيكافونو ليا؟ غيكون عندي واحد لاكس سي 4. ملي غيخرج ليا هاد لاكس سي 4 غيخرج من هنا فوالا. هو هكا غيكون هاد لاكس سي 4 بحال هكا. عندنا لاكس سي 4 يكون هو هذا، غيكون هو هذا سي 4 ان سي 4. ان شاء الله تكون واضحه الفكره. اون شاك كيقول لك اون شاك 4 سي 2. واشنو هو السي 2؟ هو اللي كيديفيزي ليا لو سيستيم برضو فوالا. 4 سي 4 كيعطيك 4 سي 2 يعطيك 1 سي 4. ناخذ عاوتاني واحد السيستيم ناخذ نفس المثال هنايا كيبيك ونحاولوا نجبدوا منه لاكس سي 4 ديالنا. كما قلنا كيقول لك الا شديت ناخذ هاد لي سيرفاس هذا بخلاصه القول الا سطي اي ايكالا بي اي كاري عرف عندنا السي 4 هو اللي غيكون يخرج من هنا فوالا. فوالا بحال ما هذا نديفيزي نفس الشيء، نديفيزو من هنا من هنا من هنا ويخرج لي لاكس سي 4 من هنا فوالا. من هنا غيخرج لي لاكس سي 4 فوالا. ومن هاد لو سيرفاس حيت هاد لو سيرفاس كاع ديال الكاري كاع هاد لو سيرفاس راهم كاري ديال الكيبيك فوالا. هنا حتى انا نفس الشيء غيخرج لي لاكس سي 4 وهنا نفس الشيء يخرج لي لاكس سي 4 وهنا نفس الشيء يخرج لي لاكس سي 4 فوالا. بقى لي هاد لو سيرفاس هذا اللي كاين هنا وهنا نديرو بصح وهذا غيخرج لي من هنا ها لاكس سي 4 وهذا غيكون لي لاكس سي 4 فوالا. هاد لاكس سي 4 اللي خرج لي من هنا فوالا. هاد لاكس سي 4 غيمشي لي نيشان مع هاد لاكس سي 4 ونسميو ان سي 4 هنا. هاد لاكس كامل راه ان سي 4 فوالا. عاوتاني هاد لاكس كامل اللي غيمشي من هنا غيتصادف مع هذا في الطريق وغيدي معاه وغيتسمى لاكس سي 4 نفس الشيء. بالنسبه لهذا حتى هو يمشي مع هذا ويدي معاه ويعطينا لاكس سي 4. اذا شحال عندي من لاكس سي 4 هنايا؟ اذا ها 1 2 3 اذا عندي 3 سي 4 فوالا. نتمنى تكون واضحه الفكره. وفي هاد لاكس سي 4 بشحال كيدير ليا الغوطاسيون راه عندكم بشحال كيدير ليا السيستيم شحال كيدير ليا الغوطاسيون عندكم القاعده راه هي 2 بي سور ان و ان هنا عندي هي 4 يعني هي بي سور 2 فوالا. نحاولوا درك ندوزو لاكس سي 3 فوالا. فوالا كما قلنا عندنا دو دومونسيون هنا 3 دومونسيون فوالا. لاكس سي 3 كما قلنا كيدير لنا الغوطاسيون ب 2 بي سور 3 فوالا. معلومه ثاني كما قلنا لكم في اللاكس سي 4 عندنا 4 سي 2 كي ايكيفالون ليا 1 سور 4 سي 2 كي ايكيفالون ليا 1 سور 4. هنا في اللاكس سي 3 اشنو عندك اسيدي 3 سي 2 كي ايكيفالون ليا 1 سور 3 فوالا. 3 الا وجد واحد لي سيستيم الا وجد واحد لي سيستيم يمكن لي ديفيزا بار 3 دو سي 2 راه تما غيكون عندي 1 سي 3. اذا شكون هو هذا السيستيم الا شديتو وديفيزيتو ولا داك سميتو يخرج لي 1 سي 3 هو واحد لو تريونغل. الا كان عندي واحد لو تريونغل بحال موكو فوالا وديفيزيتو 3 نوريكم كيفاش غيديفيزا مثلا التريونغل فوالا. غيديفيزا المره الاولى من هنا يولي عندنا الاولاني سي 2 ها هو سي 2 كما قلنا هو اللي كيديفيزي لي لو سيستيم باغ دو بارتي ايدونتيك ها هو الثاني فوالا وها الثالث فوالا. اذا هنا لاكس سي 3 من غيخرج من هنا فوالا هذا هو لاكس سي 3 غيخرج من هنا فوالا. دابا نرجعوا للمثال ديالنا هذا راه تعريف بسيط لاكس سي 3 هي. اذا اون شاك
3 سي 2 كي ايكيفالون لي. كيفاش 3 سي 2؟ ماشي الا لقيت 4 نديفيزيها ناخذ 3 سي 2 ونقول 1 سير 2 ونقول لها هذا راه كاين عندي هذا لو سيستيم راه كاين فيه 1 سي 3. لا، خاصك تصيبي لا ليميت ديالو، خاصك تصيبي 3 سي 2 كي ايكيفالون لي 1 سي 3 اللي هو كيحقق ليا خاصني نصيب في هذاك لو سيستيم. اشنو خاصني نصيب في هاد لي تريونغل. هذا وصلت للسيستيم عندي فيه واحد لي تريونغل، عرف ان كاين عندك هاد لاكس سي 3. مثلا ناخذ الكاري كما كنا في الكاري، ليكزامبل ديال الكاري عندنا. مثلا انا عندي الكاري هنايا، نشوف واش نقدر هاد الكاري نرسم فيه واحد التريونغل. ما يمكنش هاد الكاري، ما يمكنش ليا نرسم فيه هاد التريونغل اذا لاكس سي 3 ما كاينش. فوالا نيكزيست هنا في الكاري. نمشيو للكيبيك ونشوف واش يمكن ليا نرسم شي تريونغل فيه. فوالا نرجعو كيبيك ديالنا اهو نرسموه في 3 ديمونسيونيل ونشوف واش يمكن ليا نرسم. هنا كما كتشوفوا هنا يمكن ليا كنكون هنا حر. مثلا يمكن لي نرسم ها هو ها التريونغل ديالي ها هو. فوالا هذا هو التريونغل ديالي، ها هو المثلث ديالنا ها هو. فوالا هنا ملي غيخرج ليا لاكس سي 3. فوالا ثاني ونفس الشيء عاوتاني يمكن لي نرسم هنايا. نشوف نجبد جميع الاحتماليات اللي غيكونوا عندنا من لاكس سي 3. عاوتاني هاني ها فوالا ها هو المثلث عاوتاني عندنا التريونغل ديالنا. فوالا ها هو الثاني غيخرج ليا عاوتاني من هنا لاكس سي 3. فوالا نعاود كما كتعرفوا ان الكاري اوكي احسن نرسموهم بحال هكا ديكالي لا تجي باش تبان لكم. كنت رسمت هذا الشيء في الفيديو الاخر، غير اليوم كنت عطيتكم واحد الطريقه باش تفهموا فيها هذا الشيء. فوالا لاكس عاوتاني اللي غيكون عندي هو هذا. فوالا ها هو المثلث ديالنا عندنا في الكاري، ها هو التريونغل ديالنا. فوالا بقينا اخر تريونغل هو هذا اللي غيكون هنا. فوالا ها هو المثلث عاوتاني ديالنا. فقط الفكره واضحه انك خاصك في لاكس سي 3 خاصك توجد واحد التريونغل في لي سيستيم ديالك. لا سطيب واحد التريونغل في السيستيم ديالك تاكد راه ان هذاك السيستيم راه عندك فيه لاكس سي 3. بحال هنا ما صناش، هنا صنا هو التريونغل الاولاني الثاني الثالث والرابع. فوالا وسط هذاك التريونغل كيخرج لنا لاكس سي 3. فوالا هنا غيخرج لنا لاكس سي 3. اذا شحال عندي من لاكس سي 3 في هذا الكيبيك؟ عندي 4 سي 3. فوالا